Hello guys، كيفكم؟ بتمنى تكونوا بألف خير. اليوم جيناكم بتحدي كتير حلو مهضوم، وكتير بنصح الأمهات يعملوا هاي الأنواع من التحديات هن وولادهم. أصروا ولادي إنه يشاركوني بهيدا التحدي، فأنا وافقت. هيدا التحدي كتير حلو مهضوم وأدواته بسيطة. اللي رح يصير إنه نحن حاطين هيدي الكرتونة وحاطة هول الأنواع من ال drinks، okay، وفي مثلهم ورا الكرتونة، يعني عند نانسي حسونة وماريتا. هلا اللي رح يصير إنه أنا رح بدل هول الأنانة، هول ال drinks بطريقة معينة. مركزين معي؟ والشخص يلي فيكن رح يرتب الأنانة، لكن الشخص اللي رح يرتب هودي الأربعة drinks بالطريقة الصحيحة إله مني بهيدا التحدي $100. Okay؟ اتفقنا؟ Okay. شو بدنا نقول لهم هلا للمشاهدين؟ تعملوا like و share و subscribe، كتروا اللايكات، وكتروا اللايكات وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد. Okay، يلا بلشنا بالتحدي. هلا اللي رح اعمله انه انا رح بدل هودي القنانه. ماريتا ممنوع تنقليهم، قومي اقعدي هونيك ماريتا، عشان يلا صار فيكم تبرموا. اول شي بتبلش نانسي، يلا بلشي يا نانسي. لا لا لحظة شوي، رح ترتبوهم وانا بقول لكم اذا، لحظة شوي، رح ترتبوهم وبنشوف مثلا اذا كم drink انت مرتبتيه بالطريقة الصحيحة. Okay؟ بس يلا. لازم حسين يكون برم ظهره، ما لازم يعرف انا كم drink. لا ما لا بيأثر. في هيك تحدي عشان يكون. يلا بلشي يا نانسي. اول شي اعملوا حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص. يلا رتب الأربعة، رتب الأربعة. ولا وحدة حسونة. يلا نزلن نانسي. بسم الله يا الله. 2 نانسي، يلا شيليهم. عندك 2 صح من اصل 4. ماريتا يلا قومي، it's your turn. يلا ماريتا، ماريتا حطي لها، حطي لها كرسي لماريتا لتجرب. يلا يلا ماريتا. يلا يا ماريتا. Which one? Okay okay okay، بعد في وحدة ماريتا. خلص. فرجيها وجهها ماريتا. برافو ماريتا. وقفيها، وقفيها هونيك. وقفيها لماريتا بشرفك. لحظة، اتركيها، اتركيهم. حطي لها كرسي وقفيها عندك، حطي لها كرسي وقفيها. صار ساعة عم تطلع. هذا حسونه عصب. طلعي يا ماريتا. ايه صار له ساعة شو لا. بس هي baby. ماريتا هلا الك يا ماما. لا شو هتعمل فيها يعني؟ تشيل عليك مثلا؟ ربحت التحدي، برافو. زقفوا لها لماريتا، زقفوا لها. وين وجهها؟ وين وجهها ماريتا؟ وين وجهها ماريتا؟ برافو. يلا اضطرينا رجعنا نبدل ال drinks نحنا. وهلا حجرة ورقة مقص لنشوف مين رح يرجع يبلش. يلا نانسي. يا الله بسم الله. يلا. ما فيك تبدل. برافو نانسي، وحدة صح. وحدة؟ 2، 2 صح، 2، 2. Okay شيليهم يلا. 2 sorry 2. هلا دور حسونة. ركزوا منيح. Okay ايه برافو، وحدة صح بس يا حسونة. يلا شيلن. دور ماريتا. يلا يا ماريتا، حطوا لها كرسي لماريتا. يلا يا ماريتا. يلا. يلا ركزي يا ماما. الطبلة قدامي. okay برافو ماريتا. هي هون، هي من عادي هون، شو بدك؟ برافو يا لا مش عادي. بس ايه ايه بس لحظة شوي، بدي بس احكي شغلة، بس خليني احكي شغلة. انتم متخيلين هلا هي قاعدة هون، بس متخيلين baby بعمرها مركزة بالقصص، حافظتهم وحافظة ترتيبهم كيف؟ بس هي بعمرها، هي بمدرسة حبيبتي. لا يعني اكيد. نانسي حتى لو baby هاي. ولا خلني. baby baby. برضه تعالي حبيبتي. ايه برافو ماريتا، هيدي لإلك يا ماما كمان. واحدة تاني دورنا. آخ، مبروك يا ماريتا. يا ماما ماريتا شي عم نشوفهم من هاي. ماريتا عجبك التحدي؟ لكن من هاي فتحة. طيب إذا هي ذكية وأنتو لا، مش ذنبها البنت. عم تشوف ما ذنبها حبيبتي، ممنوع تقعد هون اصلا، ما قلت لك. حتى لو خلص التحدي لهون. وهلا شو بنقول لهم للمشاهدين؟ شو بنقول لهم؟ subscribe، كتروا اللايكات. comment مين حبيته، انا ولا نانسي ولا ماريتا؟ شو يا نانسي؟ لا والله ارجع عيد، انا مستحيل. نانسي نانسي خلص التحدي، يلا خلص التحدي. يلا شو بنقول لهم للمتابعين؟ شو بنقول لهم للمتابعين؟ bye. يلا هلا بدكم ترقصوها لماريتا تحتفلوا فيها. يلا يلا. لانه في غش. طيب هيدا اول تحدي نحن عم نعمله على القناة، رح يكون ورح يكون اخر تحدي لإلكم لانه ما عندكم روح رياضية. Hello guys، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم عنا تحدي، بدنا نعرف شو هن الأنانة الموجودة.